سامعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قناة يوتيوب उजाला चांदनी उम्मीद। ونحن اليوم نصرح عن عقيدة جاويد أحمد الغامدي الباطلة. يقول هذا المتجنس الأمريكي المستشرق عن الجنة والنار بأنهما غير مخلوقتين في الدنيا، بل يخلقهم الله سبحانه وتعالى إلى يوم القيامة لما يتفرغ من القضايا والحساب والميزان بين العباد. سامعي الكرام، عقائد جاويد أحمد غامدي المذكور مضادة ومخالفة ومتعاكسة كليا للعقائد القرآنية والسنية التي يعتقدها أهل السنة من الصحابة ومن بعدهم من الفقهاء والمفسرين القدامى والمحدثين وجميع علماء أهل السنة إلى يومنا هذا. ونرى علماء العقيدة الإسلامية قديما وحديثا قد أجمعوا على أن الجنة والنار مخلوقتان منذ خلق الله هذا الكون الواسع، بدليل النصوص القرآن والحديث النبوي الغير المحصورة، لا يتصدى إنكارها إلا المبطلون من الفلاسفة المعاصرين الذين قد أقسموا بالله أنهم متبعون بغير سبيل المؤمنين من أصحاب رسول الله الأمين محمد بن عبد الله خاتم الرسل والأنبياء صلوات الله عليهم وسلامه. فنحن بصدد إبطال عقائد جاويد أحمد غامدي وأمثاله على قناة يوتيوب عن طريق الفيديوهات الشفاهية في ضوء القرآن والسنة. وقد حملنا فيديوهات عديدة على القناة باللغة الأردية يستفيد منها كثيرون من بلاد الهند والباكستان والبلاد العربية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.